السلام عليكم، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح وبصحة جيدة وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم في كوزينة بنت العاصمة DZ. الا كنتي اول مرة شفتي la vidéo تاعنا ما تبخليش علينا بال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس كي يصلك كل ما هو جديد. اليوم راح يكون تنظيف عميق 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 جدا للصالون. يعني كنت درت معكم شحال من مره فيديوهات في كيما هادوما في القناة تاعي، سواء كانت هاد القناة ولا القناة القديمة. اليوم يعني حبيت نعطيكم بعض المكونات ولا les produits اللي نستعملهم يعني متعمدة عليهم في التنظيف، خاصة les produits يعني راهم منتوجات جزائرية. ما رانيش ندير في la pub، يعني كي شفت حاجة يعني مفيدة ليكم عجبتني قلت ما عليك يا سالي غير توريها لخياتك. كيما راكم تشوفوا معانا هنايا، شوفوا هنا الارض تاعي ال ciment هذيك راهي شغل بدات تصفر لي، وانا ما نحبش المظهر تاعها هذيك الصفوريه ما نحبهاش. شوفوا كيف راهم. وكاينه يعني produit يعني كديريه ما يخسرلكش ال ciment، وكاينه اللي خسر يردها كارثة. هنا بعد ما كنت نظفت كامل ال fumé تاعي والصوار كملت كلش كاع الصالون كملت، يعني ما درتلكمش التنظيف هذايا parce que على كنت درتو من قبل باش ما يوليش فيديو ممل. عندنا هذا المنظف قوي والفعال، يعني يوالم la dalle de sol، يوالم ال carrelage كي يكون حرش، يوالم ال graniton، يوالم بزاف، يعني جميع ارضية تحطيه فيها يوالم، ينحي لك كامل هذيك دباغه وهذوك les taches. ومن اهم من هذا الشيء اذا كانت ciment زايدة ينحيها لك، بصح ciment اللي تكون ما بين الفايونسا والفايونسا ولا الكلاجه والكلاجه ما راحش ينحيها لك بتاتا، راح تبقى على حالها. درت حكمت le produit تاعي ارميتو في الارضية وبديت ندور عليه ونحك، بديت خليته قبل شغل مسحته كاع في الارض درتو كامل وخليته تقريبا واحد 10 دقائق، وبعد جبت ال balai وبديت نحك، بديت نحك يعني هادوك. وخاصة يعني كي تكوني تحكي بال balai ركزي مليح على هذوك البلايص تاع ال ciment باش يخرجوا لك ويتنقاو لك ويتنحى لهم هذاك الوسخ اللي فيه. يعني هنا راني نغسل، بعد ما غسلته كملت شللت الارضية مليح، نحيت لها كامل le produit هذاك، parce que علاه ما تقدريش ديري الايزيس ولا جافيل في الارض ولا صانيبو وانتي le produit هذاك ما شللتيش، parce que حتولي الريحة كارثة وحيلحق لك حتى يغمك ولا يجيفك. هنا بعد ما نشفتها وكملت ونقيتها ولات الحالة تشعل اشعل. شوفوا كيفاش راهو ال ciment تاعنا هايل وما تنحاش من الارضية، يعني بقى على حاله. voilà شوفوا النتيجة معنا، يعني نحاول كيفاش حتى ال maximum باه نبين لكم ال ciment تاعنا كيفاش راهو خرج. كانت وحده déjà سقساتني قالت لي سالي تعيشي ماذا بيك تقولي لنا باه راكي تحكي ال ciment تاعك، ونقولها بهذا le produit وما راهوش غالي هو يدير غير 26000. انا نبقى حيره في هذوك اليوتيوبرز الكبار، قنوات الكبار يجيبوا des produits يديروهم في القنوات تاعهم وهما يعني ما عندهم حتى معنى، ما يخدموش كامل ماشي كاع ملاح. ما فهمتش انا est-ce que هاد القناة تاعهم بصدق ومصداقيه ولا يحوسوا غير على الاشهار تاعهم ولا ما فهمتش لحد الان، مازال ما فهمت. يعني انا حاجة تعجبني بغات درت عليها اشهار ولا ما درتش عليها اشهار، نهضر عليها الصدق، كانت مليحة مليحة، ما كانت مليحة ماشي مليحة. donc هنا بعد ما نشفت الارض تاعي كامل درت la finition اللي هي الاهم، راني درت كامل على سوا. شوفوا ولا كان عندكم les spots ولا les lustres ولا اللي هي كامل، كي تروحي تمسحيهم ولا تغسليهم اعطيهم غير بال lingettes، ال lingettes وما تعاودينهم والو موراهم. شوفوا ال lingettes تنقي حاشاكم وسخ تاع الدبان الا كان لاصق فيه ولا كاش غبار ولا كاش رتيله تنحيها كامل. والحاجة الشابة يعني ما تعاوديش بشيفون ناشف، كي تنشف تعطي لك هذاك البارق وهذيك la brillance تاعك الشابة. شوفوا يعني درت عليهم كامل ولاو يشعلوا اشعي. ودوك الاهم من هذا الشيء نروحوا les fauteuils، les fauteuils اللي كانوا بزاف مدبوغين، بالك راهم يبانوا لكم بالك ما مشي يبانوا لكم، خاصة كي يروحوا يتكاو هذوك تاع ويش زعما هما دايروا تكي يدك كي تقعدي. بصح الشعب تاعنا الجزائري يعني كامل ككل دايرو مطرح يتكسل يحط راسو فوقو، يعني انا كي رمزي انا ونتكسل وكي راجلي كيف كيف نتكسلو، يعني عند الراس ولات الحالة مدبوغه. عندنا هاد le produit راهو Force Express، يعني هايل les taches بزاف هايل. اي tache كانت عندك سواء كانت في الحوايج ولا في les fauteuils ولا في القش ولا اللي هي وكانت صعبة ينحيها لك بكل سهولة. خاصة شوفوا جربتوا في ال taches تاع الزيت وفي les taches تاع لاتاي، كانوا مطاشين لي الحوايج. فشفشت عليهم وخليته واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، ومن بعد تيك درتو في الماشينه اتغسل. donc هنا الطريقة تاعي كيفاش خدمت ال fauteuil، كانت عجبتكم بزاف وكنتو حابينها. هذا القرعة شريتها، ما نكذبش عليكم، parce que عندي ملي شريتها، ما نقول لكم 25، ماشي 25، بالك في 32 ولا في 35 هكا. والاهم من هذا الشيء يعني ما يفوحش، والريحه تاعو بزاف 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 هايله، ويزيد ينظف. حكمت كامل رشيت les fauteuils تاعي كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقه، رشيتهم كامل وخليتهم تشربوا شويه، ومن بعد تيك جبت الماء، درت سربيته تاعي، يعني درت زوج تاع الماء، وحده للتشلال ووحده شغل الرغوه. هذه وحده شغل نحك بها هكا، نحك بها مليح، زيرت عليها مليح هنا ال produit تاعي وتفاعل مع ال fauteuil تاعي. حكمت حكيت مليح كيما كنتو تشوفوا هكا، نحك نزير. ان شاء الله ربي يرزقني ويفتح عليا ونشري aspirateur اللي تغسل لي les fauteuils. هناني غير بالسربيته، شوفوا صح. سي ما دنيش لحمك قدر معاهم صح، من بعد في النتيجة ما دنيش لحمك لهنا كاع ال fauteuil. واو بزاف شابين، خرجوا بزاف نظاف نظاف عفوا. هناني نحك ونعاود، راني نحك ونعاود في البلايص واللي تشوفي فيها les taches، يعني ركزي بصح الاخرى ماهوش يبان. ركزي عليها مليح بيدك. انت ماكش تباني، بصح دوك الاخر راه يبان. بعد ما كنت راني دوك راهو فيه الاخر، راهو فيه le produit، راني نحك فيه. من بعد تيك نزيد نعاود ندير شيفون شامخ، نعاود نشلل به، نحيلو كامل هذاك تبرقيه، ومن بعد تحصلي عليه بالنتيجة هايله. عندك هذيك la journée ما يقعدوش عليهم، حاولي هذيك la journée حتى journée ونص، حتى 2 jours ما يقعدوش كامل عليهم. شوفوا الماء تاعنا كيفاش خرج موسخ، هذا غسلت فيه fauteuil واحد دوك، شوفوا كيف راه والشيفونه كيفاش راهي توسخت، يعني كانوا مدودين. انا شوفوا غسلتهم في الليل، هذيك العشية ما قعدوش فيهم، وغد من داك كيف ما قعدوش كامل فيهم، نشفوا. صدقوني بربي، والله يا خياتي ما نزيد عليكم كلمه، ما خلاو فوحه في الصالون، ما قعدوا هما فايحين، ما قعدوا شامخين، قعدوا هايلين. شوفوا النتيجة كيفاش راهي، نبقاو روعه. شوفوا la différence بين هذا وهذا كيف راهم مدودين. donc نكملوهم كامل، نقيوهم باش من بعد نشوفوا la décoration اللي راح تكون في يعني الشكل تاعها النهائي. هنا بعد ما كملتهم كامل، شوفوا كيف يبريو، راهم روعه روعه روعه. وزيد بزيادة le produit هذا يعني parfumé بزاف هايل. شوفوا كيفاش راهي الحالة تشعل شعيل. donc ولا حبيتوا حبوباتي تشوفوا الطريقة تاع التزيين، كيفاش زينت الصالون تاعي باش نستقبلوا رمضان المبارك تاعنا، نستقبلوا ان شاء الله يجينا بخير يا ربي ويصيبنا بخير وعلى خير، وربي يقدرنا على صيامه وعلى طاعته وعلى صداقته وعلى اللي هي على كلش. donc الا حبيتوا تشوفوا التزيين، هادو مازال ما عمرتهمش، هام لك الصوالح تاع يجوا في الصالون. ما عليك غير تحطي لي في les commentaires وتبارطاجي la vidéo ال maximum و les j'aime. كثرنا من les j'aime يا خياتي، يا اخي ال j'aime باطل، ماشي حيضرك، تدخلي تضربيه j'aime ولا خسارة في سالي ديري لها j'aime. يا اخي ناخذكم وحبيبتكم. donc حبوباتي نقول لكم تهلا في رواحتكم، سالي تحبكم بزاف، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء مع فيديوهات اخرى.